يشدي غاكم ذين يجن الشخص يرى تحفظ خص وني اما يخوان كلشي ذو مثل وغايل حتى شي حاجه ذين يجن الشخص يخصني غاس يخصها حتى تجاوب خل الاسئله نخف مجموعه من التساؤلات من الشعب وتيبوين ونيش راح تجاوب هذا الشعب فهمت وسيعجب شي الحال يتسقى عن طريق الحرب بالوكاله يتسقى ما المهم ما نغاكش كلشي كلفن خصك تزوبد واش يكلفن شكس المهمه ياك المهمه غير تقدر مخزن ما المهم ماشي يكلف يزكي شحد ينيت اذا نوتو واش يكلفنش لا غير احد منكدين كيخامون شك مجموعه من التساؤلات جاوب خسن من ضمن التساؤلات اللي مرات سوقيت باندينا فني عارف سبدات سوقيت تند سوقيت بانديرا تعرف حاكم خصنا يتمثنا بقاش كويراء الصنديد 16 هذا كيسوى مرات سوقيت بانديرا فني 16 من ذا سناصر واش دناوي بانديرا الجمهوريه ايوا جاوب المجتهد ومرات سوقيت بانديرا طرف اسمه مؤخرا توزعت تندخلي ذاك اوروبا كيجي الوقت ديال البدايه للحراك ايوا جاوب شكل القضايا شاك نصا ايوا ما البانديره فني ما حلوها من الاعراب انك نصاص هو ثنديد يلا قوا غوتي التخوين والتساؤل جاوب خصك واش ما اجوبه مقنعه وما تنغ حسي ورد قامش داعش لانه ذو في الزمان ملي غنجاوب يلقى اتصل شي جي نصا اتصل زي نصا اتصل زقس الجار فني فهمت اتصل الزقس الجار فني وكان المكالمه يكذا عارضا تخليك المحكمه بالصوت هذين لا واتصل شي عما صدق شي دين شي كلمه شي عارف ومر ذوك ذا عجل وشي دين شي كلمه ايوا راتيك الدافع مشروع الرئيس القاضي نجد حراكي ما معنى مشروع الرئيس يعني الدافع عن الجمهوريه دازوا الجمهوريه مشروع الرئيس رئيس جمهوريه اتحاد قبائل الريف يمي ذا القاضي شقي وراء الصنديد ايوا جاوب الحراكي يزو مشروع الرئيس مشروع الرئيس بدايه الحراك شك تساور دخل مشروع الرئيس هكذا بانديرات جاوب يلا امخقان شحال دغريض الكتب قد التساؤلات وذلك كما نقوي ما الدليل او ما ناخذ الدليل اعطيهم الدليل ناصر الزفزافي تميز فار حبس القهوه وراء الصنديد وشكل الموافقه باش تسوي بانديرات عاود هذا يدين اللاقط ديال المحاضر يا الشعب كلشي قايت بان شكي يستهوى البانديرات ما يسندي تاويد واش يتموال نسوي البانديرات توزع تنتاج اوروبا يقدي نسجلت بان خلي البانديرات غاصن علامات تجاريه وحزن مميزين واخا قند او مثلا دوصل دور فندع قرب بان كاين ديال الصغير الجمان غاشي الدليل نطلما قاضي يتصل شي تواصل قدين مكالمات عرضا ديال المحكمه فرغنت قال المحضر المضمونينز ذي المكالمات مجهوله قال وحده نجرت وكثر من وحده نجرت تحدى دي ناصر ما يصغادك رقندا في كذا غطمو بينا تعدا ديال سوما كذا كذا مانايا ذي شتحن شني الماء يخصنا الجواب ازيدي الجواب اني غاكو فيه جدين كذا دعت نجلول ومي حاجه تستقبل غنهاني ومي ضيف غير كذي الاستاذ وائل كذي المناضل لحركه 20 فبراير دينا قدين تصاوانسنا كيزن وفيه جدين ذنكار ومن ستيفن كذي ذنكار هو هذا المستوى قلت هو دروك نوضح الجماهير الشعبيه باش تسن دوسي تغاير النضال قانيش فريده قناص من تعنيش فريد ما فريده النضال لا قانيش زي هولندا قانيش زي هولندا اقدا احد الشجله قاعد من ذا زواتيني ذا زوات درس الشكمه راه حدا الشجله قاعد الشجله قديو ذا شادي ذنكار نهاني ومي ستيفن ومي زي تعصبانيش خم كاع قران دي سقاد ينكي ايث مثلا يعني تحترم مختل ولكن قلنا حنقول مغالطات سقاد تند باش غير تهجمن كينا في الموقع الالكتروني ايوا لان نكاد فاس نكاد كي بان تسكا كي النهار وميديوسا محمد جلول وفي خجدين قضايا حد من دازواتيني ذو في تسجل ديك المتدخلين قضايا هنا من دازواتيني لا قشاي ما تعنيش لا قانيش وشاف ديال مخي تسريت وسينا ناقش تشرب بالكلمه ديك سيدي جن بلاستيك عماس اللي باتش الجمهور يلا واخا شكرا وقيم قيم غا الذكرى عاد وهاقطع حمدي غا تيداوي غا تيدمرق نهار السيد فنجد كيذي ومرانا زون ضمن المسيره اللي تخليدا الذكرى 59 واش كنت نقا قاضي لا بدا نجو ساوي ابو بنديرات عماس ما مسكا كي داير دزو دايلات تقضي لعبه المحامون السعص بالضاي
باش يتمثلوا وسني تعجب شي الحال باش هاقاكم البوشتاو. هي اللعبه مي قدو سيد يشرو خاص سورق داك قلت المحامي سورق داك باش تثبت عند الحقيقه هناك فهمت. ذي التساؤلات عشرات التساؤلات خصها تجاوب يبقى وراء الصنديق. ما تجلسش ديال الكتابات جمعت بين الحراك ومشروع الرئيس. واش الحراك يسيد هذاك مشروع الرئيس جمهوريه اتحاد قبائل الريف يعني الجمهوريه شكما ما لحظات القاصن شنو شطح وضحشو نسريوري وضغار لحظات قد 18 سبتمبر دو سيد باش تحظى ذاك السندين ذني ذا سنخم قاومي خوسين الكلمه شنو ننتق والو وحماس ما شي حاجه شنو داير في ننتق والو نشطح وضحشو سريوري وضغار ما انايا غير السند نشطح وضحشو سريوري وضغار عاود ومن حول الخيمه الانسانيه اني غاسنا نكذن شي اطار شي نينات دوسي دابجي نعاود اشي رافيين ونتقوالو خصنا التقييم ونتقوالو نشطحو ذغار نسريوري وضهشو ايوا شطح وحدك وذغار سريوري وحدك وضهشو يمي الزوغ هذا كيف الشعب باش ما شحال ما غير الكتوب وزماطه وذا الكتوب نغرا شنو مشروع الرئيس اقايق الحراك ومشروع الرئيس المنتدى المتوسطي ومراكز الزواذين لحقوق الانسان ديال الجمع العام الاول ومزياوني جان كيش فشاون وتيش فشلل ماشي تشك واحد كيدا سندين تقرير المصير كيدا سنبندير المولاي محمد وكانت النتيجه انه منعت ما انايا نعترف ديك الشخص فينك نلقى مشروع المنتدى غاس تقرير المصير الملف نجلولا مزيان واقش مذكور ذين شك مي كيكسي 5 سنين مش ديوين عاجين ياك قش مذكور ذين سقسان فني ناس ما العلاقه نغاكا كيدس ايوا غاكم ديال الجمعيه اللي عاود اصوات المغاربيين ولا الاصوات الديمقراطيين قدين كي هولندا يثني غاس العلاقه القنصليه يثني تمواليت القنصليه يثني تدخل في المشاكل الجاليه المغربيه كي هولندا ما العلاقه نغاسا كي ذكرني يجلو المسكين وتجي مخليه ضفه باش هذه غادي السلميني جا ذا حد طوموبيل تكسي ماس بانديرات الجمهوريه دوي ما ستندى الخميسات باش الشيده ضفه تغرس قاريف صافي تحرر صغلطمت والجيمه ديال سادي سكوثه باش هذه فكا دي زاميني جان علاش لان باش تعتقل النصر ويتغمي جلول يخصها تنجمع وكي كرين الطوموبيلات ويويث نتا جلول عبجن يكسي بانديرات الجمهوريه يثند اكوبري دي السوضن تاع الحبس غيفقد جلول كيناس داغي الناس قصافي جلول مسكين يحقر خوال خاوي تغرز قيتحرر العارف سيدي السوره ديالنا مجموعه من التساؤلات داعش لما يسلم كيناو السلم غد تجبد عباد الله تخون ما تي جوابني غاكم تحفظ غا الشخصيه خص مجموعه من التساؤلات نشقاك دين التساؤلات خص دي جاوب التساؤلات نساوارو قاضي يتصل زي الزفجافي اش تحدي اتصل الزقس جار فني الاعتقال اتصل الزقس المكالمه هيك تمشي جلا السفنتي ديال المحضر ها من ذين المضمون المكالمه بين المسمى كذا ديال المحضر اسمينك الاصل ديال المضمون المكالمه ذين المكالمه قانس مجهول وسما شي اسم كيف يمكن ديالي مجهول مع العلم ان اثنين غاصن التقنيات واخا غاد صابين اطفها المكالمه من تاعنا المجهوله خصنا غنستنجي الجواب خمانايا ذاون غيا زواديك شي المبادره ذاك يوروبا تحت كما الزداد قاضاش نشطحو ذاغر نسريوري وضهشو نشطحو ذاغر نسريوري وضهشو نمشيو نتقوالو ونعماس ما نقوالو يخصها غنقيم يخصها كذا دائما بلال عزوز مشكيره تاقنز وذانس الاسلوب الناس يصور شويز الاسلوب السيفن ومي غيجي شي حاجه نفس تقارب نطا سقمف حتى تسيفن واش تقم السحو واش تقم شي تخليطه نغشي راس الحانوت الله اعلم تعرف يمكن ونهار نظني بانديرات السهويق في المغرب كي بدايه الحراك المعتقلين قدام البيضاء تسند قناص من العلاقه نغاكا السيده حتى لدرجه تيجي المعتقلين الناس كيقرا اقتا كيفهم ذا ايوا مي تجي يفق 10 ايام اعتقالات يحظى ذا المسيره الاكفان ويوهو يمي تجي الناس نتيج المعتقل سجلت ديال المحضر ذيني جن تدوينه غاقت ديال المحاضر ذاك سلالي قرطاسات الحراك هو راه غوثني غنيش في المعتقلين سجلت ديال التدوينه ايام الحراك تا خصها تسلم السؤال خصها تجاوب هذه الاسئله للشعب والتيبوين الشخصيه غادي يجاوب التساؤلات تاعها بجواب مقنع واش ناصري وش الموافقه ديال بنديرات يقاكنيش اقاي وراء الصنديد واش الصنديد عماس ما الناس هاد نساوا بنديرات الجمهوريه غا الحراك ما راه الناس الموافقه ما راه ذي الموافقه غندي جاوب
ني غير يسهو كان بدون موافقه نصر سقسا نخلي يخدموك على ما نظني التساؤلات يخسر الجواب. اما ورنينا في الهروب من الجواب لا قد يدير مغزن لا قطاطات لا ورا قديم وقدام واعيق نزيس النظم راه شي نكاسيطه نعاود ما راهوش تيتحدى. لهذاك من غير المساله ياكم مجموعه من التساؤلات خصني نجاوب. لهذا راح جاوب الشعب وغيتقاربنيش باش واخا الزماتشك واخا الزماتشك نيغ واخا وسين ذاك ذيك القنصليات من اوروبا كلشي تساؤلات بلا ما طاور ماذاك يني رجانا الحيره كقنوه راس نديد راه كان عاجين تشن كلمات تيرين توعن عباد الله تحنا الجمعات العامه تشن المقترحات تشن كذا وجاي تسجل كتابه الدفاع عن مشروع الرئيس تسوي البنديرات قادرين شاقيسي في عامين النظر اقيك زفزافي وانت غايض عن تحرابنت وين ما يجي شي حاجه نطو دازو طازم. اذا بلا مغالطات وجيت تهمك كنشوف شي غاز التساؤلات هذه عاد يجاوب البنديره ثنيري السواري السهوى غارف واش تني واش الموافقه نظر وشي غاز التساؤلات هذه عاد يجاوب شي هو اتهامات وشي غاز التساؤلات منطقيه اولى هذه حد يجاوب وما رجال يستخفين في غدين ينكاين لك يوفات هذه عاد يجاوب وبلا لف ودوران اللي غتبدا قد تخوان اذا قد نشوف تخوينا حد شقاك التساؤلات ما استفهام يخص الجواب. لهذا تحيه نضاليه وليله سعيده وتصبحوا على خير.